السلام عليكم اخوان، كي دايرين مع الصحة؟ اليوم غادي نحاول ندوز معكم هاد الفلوق هادا في واحد البارك اللي جا تقريبا حدا البحر، اللي تقريبا شاد واحد المساحة كبيرة. كيما كتعرفو مدينة أنطاليا مدينة بحرية وسياحية. المهم نحاولو نوريكم حنا الناس كيفاش كيتهلاو في المرافق العمومية، راكم عارفين. نخليكم مع الدراري. الناس يديروا سبور، كيتمشاو، كيخرجوا، يجلسوا في هاد لي بارك هادو، يلعبوا مع ولادهم. كاين دي بارك ديال الدراري الصغار. كاين نزور حتى واحد نتمنى كيما قلت لكم هذا بارك ديال لي زونفون. كتجيب ولادك كيلعبوا هنايا، شي زوين. هذا واحد صغير، ماشي كاين بزاف هاد البلاصه هادي. هاد الدراري ديالك شويه بحال هنايا، كنت تجلس تساينو حتى يلعبوا. كيما تشوفوا هاد الديكور غادي هو كلشي ديال البحر. الا بغيتي تجلس هنايا باش نضر لك الديكور. اليوم الجو زوين، ما كاينش الشمس بزاف الصيف. كيما تشوفوا انا كاين واحد المطار قريب هنايا. المهم الدنيا عندهم هنا زوينة. هاديك راهي ريستورون وفيها بارك ديال لي زونفون. وهنا كاين ديال السبور، تقدر تريني فيه هنايا. زوين، قديم شويه ولكن زوين. المهم فيه ميدان كبير، هادي تقريبا مسافة كاملة هنا. اللي هو الكبير هنايا كاع، سميتو دودان بارك، واللي فيه داك الشلال اللي كيكب في البحر. شويه ونمشيو كيما شفتو. هذا هو دودان بارك، هذه هي الدخله ديالو. اللي هاد اللوكو زوين. حنا غنكملو الطريق ديالنا للقدام باش غادي نمشيو نصورو لكم الشلال. شوف كاين ريستورون لي زوين. داير هنا في أنطاليا معروفين هما في النهار، كتكونش خديمة بزاف، كتكونو في الليل. باش كيسالي نخرجو في العشية. في الصباح اصلا مع بدات القراية مبقاوش بزاف ديال التوريست. مع البرد والصوت ديال الطيارة اللي دايزة الفوق، كاين قهوة زوين مي كيطلع على البحر. هذا بارك تا هو ديال الدراري الصغار، طلع على حساب هاد الريستورون هذا. هنايا شي ريستورون كتبنى، غتحل هنا قريب. قربنا من هاد الشلال، دودان شلالي اللي كاين هنايا.
هنا شلال. هاد الوقيته من السنة كتكون في شهر 9، تقريبا 70% من السياح كيمشيو. كيجيو واحد السياح اخرين اللي كيجيو على حسب شهر 9 و10 و11، حيت تبقى انطاليا سخونه، ولكن ماشي بحال في الصيف. في الصيف تكون بزاف. هنا غيكون الفيديو ديالنا انتهى.